هاي السلام عليكم. ان شاء الله باش نبداو تويكا في الفونكسيون اكسبونونسيال. دونك باش نعملوا ان بتي رابيل ولا ان ريزومي دو كور، ومن بعديك باش نتعداو نخدموا ان اكزرسيس تيب. دونك باش نبداو بالديفينيسيون تاع فونكسيون اكسبونونسيال. دونك سوبوزون بالطبيعه اللي عندكم فكره واضحه على الفونكسيون لوغاريتم نيبيريان تويك. دونك الفونكسيون اكسبونونسيال هي تو سامبلومون la fonction réciproque نتاع اللوغاريتم. Donc, par définition, la fonction exponentielle est une bijection réciproque de la fonction ln, de la fonction logarithme népérien. فما deux notations نستعملوهم في l'exponentielle. يا إما تكتب exp de x, exponentielle de x, ou bien e puissance x. Donc, puissance معناتها exponentielle x. Donc, c'est pas une puissance معناتها normale. المستعملة أكثر هي الثانية e de x, exponentielle x. Ben, qui نرجعوا الفونكسيون ln. Donc, ln, elle est définie sur 0 ouvert plus l'infini à valeur dans R, qui a tout x associé ln de x. Donc, هذايا اللي شفناه المرة اللي فاتت في الفونكسيون ln de x. Donc, le domaine de définition تاع الفونكسيون ln هي 0 ouvert plus l'infini. ومادام الفونكسيون اكسبونونسيال هي الريسيبروك نتاع ln، دونك كل شيء باش يتقلب معناتها الدومين دو ديفينيسيون تاع الاكسبونونسيال باش يولي هو R. à valeur dans 0 plus l'infini. Donc, les deux domaines de ln باش يتقلبوا. Donc, باش تولي من R le 0 plus l'infini, qui a tout x associé exponentielle de x. Donc, كي نحكي على exponentielle x, e de x ولا exp de x. Donc, x appartient tout R, عكس اللوغ. في الفونكسيون ln قلنا ما نجموا نعوضوا الاكس كان بان ريال كي appartient le domaine ouvert 0 plus l'infini. في الاكسبونونسيال الاكس نجموا نعوضوها باي عدد في الار، معناتها نجم نحسب اكسبونونسيال 2 كيما نجم نحسب اكسبونونسيال موان 20. والريزولتا نتاع الاكسبونونسيال معناتها اكسبونونسيال اكس appartient uniquement le 0 ouvert plus l'infini. معناتها الاكسبونونسيال اكس لهنا c'est un nombre ولا c'est une fonction positive, strictement positif, différent de 0. Ben, donc, نحوصل لهنا. Fonction exponentielle, elle est définie et continue sur tout R, où le résultat exponentiel x appartient à 0 ouvert plus l'infini. Donc, par exemple, كي ناخذ ln de 2 بالكالكولاتريس نحسبها نلقاها 0,69. Donc, le réciproque نتاعها exponentiel نتاع 0,69 باش نلقوا 2. Donc, بالعكس. ln de 0,7 égale moins 0,36. Donc, exponentielle نتاع moins 0,36 تولي 0,7. هذاش معناتها فونكسيون ريسيبروك. السين نتاع الاكسبونونسيال اكس حكينا فيه قبيليك، قلنا الفونكسيون اكسبونونسيال اكس définie sur R à valeur sur 0 plus l'infini. Donc l'exponentiel x est toujours positif. Donc ln de 1 égale à 0. Donc أول propriété اللي لازم تعرفوها في الفونكسيون اكسبونونسيال، بما انه ln de 1 égale à 0 donc كي تقلب العداد donc exponentiel 0 égale à 1. والاكسبونونسيال x ديما كيما قلنا قبيليك est toujours strictement positif pour tout x appartient à R. معناتها كي تاخذ عدد x soit positif soit négatif, l'exponentiel نتاعو ديما positif. exponentiel 2 positif, exponentiel moins 2 زاد positif. Donc notation exponentielle 1 نوتها égale à e, donc من غير puissance. donc كي تلقى exponentiel الفوق 1 égale à e tout simplement. والe هي à peu près 2,62 معناتها 7 1 8 2 الى اخره. donc هو نمبر انفيني معناتها ديما يقعد ماشي من بعد الفصل. Les principaux propriétés نتاع الفونكسيون اكسبونونسيال x. دونك اول بروبريتي معناتها في الكور نتاع الاكسبونونسيال اللي عملناه بالضبط في الفونكسيون لوغاريتم نيبيريان باش يتعاود، معناتها باش نشوفوا لي بروبريتي، باش نشوفوا comment résoudre des équations et des inéquations contenant une fonction exponentielle، باش نشوفوا الكالكول نتاع لي ليميت برينسيبال نتاع الفونكسيون اكسبونونسيال x ولا لي ليميت فوندامونتو، باش نشوفوا كيفاش نعملوا étude de fonction تاع الاكسبونونسيال الكورب نتاعها. دونك في الكور سي تيبيك معناتها كيما الفونكسيون ln باش نشوفوا الفونكسيون اكسبونونسيال. دونك اول بروبريتي pour la fonction exponentielle bien sûr باش ناخذ دو نومبر x et y appartient le domaine de définition تاع e تاع l'exponentielle x معناتها appartient à R.
Les propriétés de l'exponentielle يشبهوا ولا هما كيف les propriétés de la puissance. Donc, exponentielle x plus y, tous les fois, exponentielle x fois exponentielle de y. Donc, ça, il travaille le produit. Exponentielle x moins y égale exponentielle x sur exponentielle y. Donc, soustraction, tous les quotients. Exponentielle moins x, تولي كي تحب الموان x نردها x معناتها نحي السيني موان لازم نعمل l'inverse تولي 1 sur exponentielle x هي l'inverse تاع exponentielle x. Exponentielle de x le tout puissance n, donc le n تمشي قبل ال x تولي exponentielle nx pour tout n un entier relatif. باهي لهنا تلاحظوا لهنا اللي لي 4 فورمول نتاع الاكسبونونسيال هذوما لي بروبريتي نتاع الاكسبونونسيال هما نفسهم لي بروبريتي نتاع الفونكسيون بويسونس. باهي تويك العلاقه بين الاكسبونونسيال والالان. دونك الاكسبونونسيال والالان هما دو فونكسيون ريسيبروك معناتها يفسروا بعضهم خاطر اف فوا اف موان 1 فونكسيون في الريسيبروك نتاعها ايغال ليدونتيتي معناتها كي ناخذ اف دو اف موان 1 دو اكس ايغال اكس. دونك فونكسيون والريسيبروك نتاعهم يفسروا بعضهم باش تقعد الفاريابل اكس. دونك اكسبونونسيال ln دو اكس ايغال اكس وهذوما نخدموا بهم برشا في لي زيكواسيون وفي لي زينيكواسيون كيف ln de exponentielle x زاد égal à x. Donc ln يفسخ l'exponentielle والاكسبونونسيال يفسخ ln. Donc كي تبدا عندك ln وتحب تنحيها ln تدخل عليها الاكسبونونسيال وكيف كي تبدا عندك اكسبونونسيال وتحب تنحيها تدخل لها الفونكسيون ln. نخدموا des exemples. On va appliquer ces 6 ou ces 4 propriétés. زوز الاخرانيين نستعملوهم اكثر في les équations في les inéquations. Donc هاكم عاودين معناتها les propriétés على اليمين. Donc on va simplifier à l'aide de ces propriétés. On va simplifier les expressions suivantes. Je vais dire l'expression a. Donc a égale exponentielle de 2 moins x fois exponentielle de x moins 4. Ben, لهنا عندي produit نتاع 2 exponentielles. دونك موجودين في الكا نتاع الفورمول الاولى تقراوها بالعكس exponentielle x fois exponentielle y égale exponentielle x plus y. دونك الاكس لهنا هي 2 moins x هاي بارا سميتها grand x والاي هي x moins 4. دونك باش تولي exponentielle x plus y. دونك باش نجمع les deux exposants تاع l'exponentielle. دونك باش تولي exponentielle السوم 2 moins x plus x moins 4. Donc, moins x plus x, nous avons une simplification, je vais exponentielle de 2 moins 4, ou 2 moins 4 est moins 2. Donc, les propriétés de la fonction logarithme népérien, il y a une simplification des expressions. Mais il y a une expression compliquée, exponentielle de moins x fois exponentielle x moins 4, voilà très simplifié, voilà exponentielle moins 2. Nous allons faire l'exponentielle moins 2 à l'aide de la propriété 3. Donc, exponentielle moins x égale à 1 sur exponentielle x. Donc, exponentielle moins 2, je te lis 1 sur exponentielle 2. Deuxième expression, je vais expression b égale exponentielle 3x sur exponentielle de 1 moins x moins exponentielle x, le tout puissance 3. Donc, je fais le partie de exponentielle 3x sur exponentielle 1 moins x. Donc, elle est écrite sous la forme exponentielle x sur exponentielle y. Donc, je vais aller exponentielle x moins y. Donc, je vais mettre exponentielle et on soustraction entre les deux puissances, exponentielle 3x moins 1 moins x. La partie dernière, exponentielle x puissance 3. Je vais appliquer la formule raba. Exponentielle x puissance n. Le n تمشي مع x. Donc, je vais aller exponentielle n fois x. Donc, je vais aller exponentielle 3x. Donc, on le calcul l'exposant l'eau 3x moins 1 تولي plus x خاطر عندي سيني موان قبل البارونتيز. دونك الموان x باش تولي plus x كي نحي البارونتيز ونخلي exponentielle 3x وحدها. باهي شو لقينا لهنا؟ لقينا exponentielle 3x moins 1 plus x moins exponentielle 3x. نعمل une simplification 3x plus x ولا نعمل un petit calcul 3x plus x égale à 4x. donc باش تولي exponentielle 4x moins 1 moins exponentielle 3x. شكون اللي نجم يقول لي كيفاش نجم نعمل simplification اكثر للاكسبرسيون هذه؟ كيفاش نعمل لها simplification الاكسبرسيون هذه؟ Monsieur, نجمو نخرجوا exponentielle 3x en facteur.
شنو باش يقعد من الاكسبونونسيال 4x moins 1 تقعد اكسبونونسيال اكس موان 1 لا مش هكاك لا ما نخرجوش هكاك انت خرجت اكسبونونسيال 3x دونك لازمك تخرج اكسبونونسيال 3x الكلها لازم تخرجها من الاكسبونونسيال كامله اكسبونونسيال 3 اكس فوا اكسبونونسيال اكس موان 1 3 اكس تعقدت اكثر نحن نحبوا على السامبليفيكاسيون كلامك صحيح اما تعقدت اكثر فما شكون في بالك نسمع فيك exponentielle 4x sur exponentielle sur e moins exponentielle 3x. كيف باش تولي معقده اكثر باش تصعب اكثر exponentielle 4x fois exponentielle moins 1 moins 3x كلامك مش غلط اما من بعد باش نقف غادي تقعد لك اكسبونونس دونك هذيا تو سامبلومون تقعد هكا ما تنحاش تقعد لا ما تنحاش بالطبيعه ما تنحاش خاطر اكسبونونسيال 3 فوا عندك اكسبونونسيال موازون فوالا نحن باش خليها ديجا هكا حبيت نشوفكم اسكو فماش اون اوتر بروبريتي خاطر فما شكون يغلط في بالو اكسبونونسيال ا موان اكسبونونسيال بي فيها اون بروبريتي ما فيهاش فورمول لي فورمول كلهم موجودين على اليمين نتاعكم ما فماش اون اوتر فورمول دونك اكسبونونسيال ا موان اكسبونونسيال بي ان نيكزيست با سيت فورمول دونك هذيا تقعد كيما هكا مسيو عندنا احنا اكسبونونسيال 4 اكس موان 1 نجم نقولوا اكسبونونسيال 4 اكس سور اكسبونونسيال 1 اي من بعد بعد اللي نختزلوا باكسبونونسيال من فوق ومن اللوطه تقعد لنا اكسبونونسيال 3 اكس موان اكسبونونسيال 3 اكس لا ما تنجمش خاطر فما سيني موان في الوسط ماهيش ضرب كجات برودوي تعمل اختزال مسيو نجم نخرجوا اكسبونونسيال اكس سور اكسبونسيال شنو؟ exponentielle x sur x. Exponentielle x Sur x. Sur ما نسمع فيك مليح. Exponentielle x sur x. Sur 8. x. معليش. ومن بعد شنو تلقى من بعديك؟ ماكش باش تلقى معناتها اون سامبليفيكاسيون، تنجم تخرج وتعمل سامبليفيكاسيون، معناتها تنجم تخرجهم فاكتور، اما ماكش باش تلقى حتى سامبليفيكاسيون بعد. دونك ليكسبرسيون بي اللي لقيتها في الاخر هذاك الماكس نتاع السامبليفيكاسيون ما عادش نجم نعمل لها اون سامبليفيكاسيون اكثر من هكا دونك تقعد هكا باهي نتعدى ليكزامبل لا ما عادش فما دي زيكزامبل دونك نتعدى البارتي الثانيه كومون اون ريزو دي ايكواسيون كونتونون دي اكسبونونسيال باهي شنو هما لي فورمول نتاع لي تيب نتاع لي ايكواسيون اللي تبدا فيهم فونكسيون اكسبونونسيال Donc, qui talque équation sous la forme exponentielle x égale à 1. Directement, تقول اللي x égale à 0. Donc, أنا كي باش نخدم équation, البوت نتاعي في الآخر إني نطلع x. Donc, كي تلقى équation exponentielle x égale à 1, directement تقول راهي x égale à 0. خاطر exponentielle 0 par définition égale à 1. الثانية, كي تلقى égalité نتاع deux exponentielles, تفسخ لك الاو من الشيره الاولى وتنحي الاو من الشيره الثانيه دونك اكسبونونسيال اكس ايكال اكسبونونسيال واي باش نحي الاو والاو باش تقعد لي اكس ايكال ا واي دونك هذوما لي دو فورمول نتاع لي زيكواسيون اللي فيهم لي اكسبونونسيال نخدموا دي زيكزامبل دونك كيستيون اون فا ريزودر دون ار لي زيكواسيون سويفونت باش نبدا بالايكواسيون الاولى اكسبونونسيال 5 موان اكس ايكال ا 1 دونك هذيا باش نطبق عليها لا بروميير فورمول Donc, exponentielle 5x, exponentielle 5 moins x égale à 1. باش نطبق عليها الفورمولا الاولى معناتها اللي فوق الاكسبونونسيال باش نحطو ايكال ا 0 دونك اللي فوق الاكسبونونسيال هو 5 moins x دونك 5 moins x égale à 0 وتولي ايكواسيون تري سامبل دو بروميير دوغري ا ان سول انكونو باش نطلع الاكس دونك نخلي الموانز اكس في الشيره الاولى ونهز ال 5 للبارتي الثانيه نتاع الايكواسيون دونك باش تولي موان 5 قاعدين تلعبوا شكون قاعد يصور دونك لقينا موان 6 ايكال موان 5 سامبليفيكاسيون يمين ويسار باغ سيني موان دونك نلقاو اكس ايكال ا 5 دونك 5 هي لا سوليسيون دو ليكواسيون اكسبونونسيال 5 موان اكس ايكال ا 1 دونك اس دون ار ايكال ا 5 دوزيام ايكواسيون
exponentielle de x plus 1 moins exponentielle moins x égale à 0. Là, on peut appliquer la deuxième formule بشرط اني moins exponentielle moins x نهزها قبل le deuxième membre de l'équation نتاعي. Donc نهز البارتي l'exponentielle moins x للبارتي 2 نتاع l'équation. Donc باش تولي plus exponentielle moins x. Donc نلقاو لهنا عندي عباره sous la forme exponentielle grand x égale exponentielle de grand y. Grand x هي 2x plus 1 وال grand y هي moins x. Donc الناحيه الاو منا والناحيه الاو من الشيره الاخرى تقعد لي 2x plus 1 égale moins x. Donc là, j'ai appliqué directement la deuxième formule dans les équations. Donc, نخدم l'équation simple هذايا. Donc, نجيب le moins x للشيرة الأولى ونهز le plus 1 للشيرة الثانية. Donc, باش تولي 2x plus x égale plus 1 نهزها للشيرة الأخرى باش تولي moins 1. Donc, 2x plus x تعطيني 3x égale moins 1. Donc, x égale moins 1 sur 3. وما ننساش بالطبيعة في الآخر باش نحط s dans r اللي هي la solution moins 1 sur 3. Troisième équation. Exponentielle. ربي لحظة. تفضل. بس ديما نعملوا في الريزولتر ديما نعملوا هكا اللي فوق الاكسبونونسيال نعملوا ايكال 0. اي خاطر عندي دو فوق شنو هي ايكال 0؟ معناها كيما 5 موان زيكس ايكال عملناها ايكال 0 ديما نفس الطريقة في كل نلقوا ريزولتر معناها. اي انت باش تلقى روحك عندك معناتها قدام زوز وضعيات، اما باش تلقى اكسبونونسيال اكس ايكال 1 كما شفنا في الاكزامبل 1، والا باش تلقى اكسبونونسيال اكس ايكال اكسبونونسيال اي كما شفنا في الاكزامبل 2. كل وضعيه وعندها القاعده نتاعها تطبقها. بالنسبه لبقيه معناتها كيفاش تطلع الاكس تولي معادله سهله باش تطلعها، كيما 5 موان اكس ايكال 0 سهله، وكيما 2 اكس بلس 1 ايكال موان اكس، دونك معادله سامبل، ايكواسيون سامبل. اوكي باهي نشوفوا ليكزامبل 3 وخموا فيه قبل ما نبداو نخموا فيه. اكسبونونسيال x plus 1 égale à 3. دونك لهنا اكسبونونسيال x égale à 1 ولا اكسبونونسيال x égale اكسبونونسيال y، هذوما زوج وضعيات. لهنا ما عندنا حتى واحده منهم. عندنا اكسبونونسيال x plus 1 égale à 3. لا عندنا اكسبونونسيال x égale à 1 لا عندنا اكسبونونسيال x égale اكسبونونسيال y. كيفاش؟ الين ما سمعتكش. باش نحل فوالا اكسبونونسيال. فوالا ندخل كيما قلت لكم من الاول، كان شفتوا من الاول في اول سيونس قلت لكم اللي كي تحب تنحي الاكسبونونسيال لازمك تدخل عليها الالين. كان مقلقتك الاكس معناتها الاو هذيك تحب تتخلص منها تنجم تنحي الالين. علاش باش نخدموا هكايا؟ خاطر ليكواسيون هذيا ما هي في حتى فورم من لي دو فورم اللي شفناها من الاول. لا هي عندنا اكسبونونسيال غران اكس ايكال 1 ولا عندنا اكسبونونسيال غران اكس ايكال اكسبونونسيال غران y. دونك الحل هنا اني نتخلص من الاكسبونونسيال باش تقعد لي الاكس وحدها. باش نتخلص من الاكسبونونسيال لازمني ندخل الالان، وباش ندخل الالان في الاكسبونونسيال اكس بلس 1 لازمني زاد ندخل الالان في التغوا باش تقعد المعادله صحيحه. دونك exponentielle x égale à 1 si ou seulement si x égale à 0. exponentielle x égale exponentielle y si ou seulement si x égale à y. ما عندناش منهم الزوز. دونك نعرفوا اللي الالين تاع exponentielle x égale à x. دونك باش ندخل في لي دو مومبر تاع ليكواسيون الالين. دونك باش تولي ln de exponentielle x plus 1 égale ln de 3. دونك ln de exponentielle x plus 1 نفسخ الالين ونفسخ الاو باش تقعد لي x plus 1 égale ln de 3. Finalement, x égale ln de 3, le plus 1 نهزها للشيرة الأخرى تولي moins 1. Donc x égale ln de 3 moins 1. تقعد هكايا. دونك هذه s dans r. هذه هي لا سوليسيون. كيف كان جات عندك ln de x plus 1 égale à 3 باش تنحي الالان تدخل الاكسبونونسيال في الشيرتين نفس اللي عملناه هذا. باهي ناخذوا فكرة زاد على لي فورمول نتاع لي زينيكواسيون المرة هذيا contenant des exponentiels. كيما لي زيكواسيون جوست في عوض عندي ايكال باش تولي سوبيريور والا انفيريور. دونك اكسبونونسيال اكس سوبيريور ستريكتومون à 1 si et seulement si x supérieur strictement à 0. كان جات انفيريور زاد تقعد صحيحه معناتها اكسبونونسيال x inférieur à 1 si et seulement si x inférieur à 0. باهي الثانيه هذه الثانيه
اللي قلناها. الثالثه اكسبونونسيال اكس سوبيريور اكسبونونسيال دو ايكغيك سي سولمون سي كيما في المعادلات كيما في ليزيكواسيون تفسخ الاو منا والاو منا تقعد لك اكس سوبيريور ا ايكغيك وكيف كي تولي اكسبونونسيال جارد لوردر. نعم اكسبونونسيال جارد لوردر. لا ما بدلتوش لوردر. علاش وين تبدل؟ ليه قلت نسال فيك جارد لوردر. اي بالطبيعه الجارد لود خاطر الاكسبونونسيال تنشوفوها من بعد هي فونكسيون كرواسونت كيما اللوغ. اللوغ زاد ما يبدلش لوردر. كتبنا عندك لوغ اكس اكبر من لوغ ايكغيك دونك اكس تقعد اكبر من ايكغيك خاطرهم زوز دو فونكسيون كرواسونت. كي نقلب لهنا اكسبونونسيال اكس انفيريور لاكسبونونسيال ايكغيك سي سولمون سي اكس انفيريور ا ايكغيك. دونك هذوما لي فورمول هما نورمالمون دو فورمول اما رديناهم اربعه خاطر من الاكبر ولات اصغر من بعديك دونك لقينا 4 فورمول. دونك باش نخدموا دي زابليكاسيون ونحاولوا اون ابليك سي فورمول. دونك باش نبداو بالاكزومبل 1 اون فا ريزودر بالطبيعه لي زينيكواسيون سيفونت. exponentielle 3x plus 1 supérieur strictement à l'exponentielle x. Donc, هنا هي الفورمول لهنا اللي باش نخدم بها لينيكواسيون هذايا. دونك هي واضحه الفورمول. 3x plus 1 الفورمول الثالثه exponentielle x supérieur à l'exponentielle y si seulement si نحي لي زيكسبونونسيال تقعد لي x supérieur strictement à y. كيف راهو. دونك باش تولي 3x plus 1 supérieur strictement à x. كيما قبيليك في عوض عندي معادله تو لقيت انيكواسيون متراجحه. دونك باش نخدمها بطريقه سامبل باش نهز ليكس للشيره الاولى والبلس 1 باش نهزها للشيره الثانيه. دونك باش نلقى 3x موان اكس سوبيريور للموان 1 3x موان اكس هي 2x دونك 2x سوبيريور ستريكتومون ا موان 1 دونك فينالمون x سوبيريور strictement à moins 1 sur 2. Donc, les nombres qui vérifient cette inéquation, les nombres qui vérifient x supérieur strictement le moins 1 sur 2, هما العدد اللي بعد moins 1 sur 2. من moins 1 sur 2 ouvert حتى le plus l'infini. Donc, هذه s dans r. Deuxième exemple, exponentielle 2x moins 1 inférieur strictement à 1. Donc, هنا باش نطبق الفورموله الثانيه exponentielle x inférieur à 1. Donc, خاطر عندي 1. Donc, exponentielle 2x moins 1 inférieur strictement à 1 معناتها اللي في وسط l'exponentielle باش يكون أصغر من 0. معناتها 2x moins 1 inférieur strictement à 0. Donc, كيما العادة une équation simple. Donc, 2x تولي inférieur strictement à 1 donc x inférieur strictement à 1 sur 2. Donc, الأعداد اللي حقوا المتراجحة هذه هما moins l'infini un demi ouvert. Donc, هذه فكرة على les équations ou les inéquations, comment on résout des équations et des inéquations contenant des exponentielles. باهي باش نتعداو توا لي بروبريتي نتاع الليميت. مسي بربي لحظة. نعم. مسي من بعد معناها باش تعاود تهبط لنا الفيديو ولا خاطر ما نجمش ننقل. لا ما تنقلش كيما كل يوم معناتها ديما بعد السيونس نهبط الفيديو. حتى ما نهبطوش معناتها بكري خاطر يصير له مونتاج وكل شيء دونك حتى في الليل مخر نهبطوا فهمت اون فوا يحضر نهبط خاطر عندي فهمت حاجه اخرى من بعد دونك نعمل مونتاج حسيلو بعد نهبط تلقوه في الجروب. به كملنا مع لي بروبريتي لي زيكواسيون لي زينيكواسيون بقات الليميت باش تكمل هكاك الحكايه نتاع ليتود دو فونكسيون باش نجمو نتعداو ليتود فونكسيون كيما في الفونكسيون الان. Fonction ln a des propriétés fondamentaux dans les limites. Fait l'exponentiel. Donc l'exponentiel est défini sur tout r. معناتها sur moins l'infini plus l'infini. Donc نجم لهنا نحسب الليميت وقت اللي x tend vers moins l'infini. Donc au voisinage de moins l'infini, l'exponentiel x il va tendre vers 0. تويكا وقت اللي x tend vers plus l'infini, l'exponentiel x باش يمشي ل plus l'infini. تحفظوهم كيما هما لي فورمول. كل ما تجيكم فورمول في اكزرسيس تطبقها ديريكتومون. اللي من بعدها نتاع لي برانش بارابوليك ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle x sur x égale directement plus l'infini. يشبهوا الفونكسيون لوغ معناتها لي ليميت نتاع الاكسبونونسيال واللوغ هاكم يشبهوا لبعضهم جوست لي ريزولتا هما اللي يتبدلوا. En général زاد exponentielle nx sur x puissance m lorsque x tend vers plus l'infini باش تقعد plus l'infini. في الكا بارتيكولير خديت ال n égale à 1 وخديت ال m égale à 1 باش لقيت exponentielle x sur x. دونك هذايا سي بلو جينيراليزي كي تعوض ال n وال m باي دو زونتيي باش تلقى الليميت في البلوس l'infini égale plus l'infini. Par exemple, limite تاع exponentielle 10x sur x puissance
50 égale plus l'infini. الرابع limite de x exponentielle x lorsque x tend vers moins l'infini égale à 0. Et en général, limite fait moins l'infini de x puissance n exponentielle mx égale à 0. Dernière formule, limite exponentielle x moins 1 sur x lorsque x tend vers 0, qui تبدل x ب 0, تلقاها forme indéterminée. لكن après une démonstration, le résultat égale à 1. Donc ces quatre formules avec la généralisation par la formule 3 ou 4, هذوما تحفظوهم. كيف les propriétés خاصة. باش نخدموا des exemples باش نشوفوا كل مرة كيفاش نحسبوا ليميت نتاع فونكسيون exponentielle. دونك على اليمين عاودت كتبت لكم هبطت لكم لي ديفيرون فورمول نتاع الليميت. باش نبدا بالليميت الاولى. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de la fonction 2x plus exponentielle moins 5x. Donc, je vais mettre x plus l'infini et je vais voir est-ce qu'on a une forme indéterminée ou directement on met le résultat. Donc, 2 fois x, 2x, quand x tend vers plus l'infini, je vais plus l'infini. 2 fois plus l'infini égale plus l'infini. Je vois que l'adad اللي فوق l'exponentielle. عندي exponentielle moins 5x. Donc, شوف le moins 5x. Donc, moins 5 fois plus l'infini, je te dis moins l'infini. Adad négatif, le plus l'infini, je te dis négatif. Donc, le qit radical exponentielle, c'est moins l'infini. Donc, la formule est l'oula. Exponentielle x fait le moins l'infini, 0. Donc, directement. Donc, nalqa plus l'infini plus 0 égale à plus l'infini. Donc, on a une forme indéterminée. حاجة أخرى, l'exponentielle moins 5x عبارة هي composée de deux fonctions. الأولى exponentielle x والفونكسيون الثانية moins 5x. نجمو ديجا نخدموها كيما الميثود اللي استعملناها البارح البارح. الثانية limite lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle 1 moins 1 sur x. كيما العادة باش نشوف الفونكسيون اللي فوق اللي فوق l'exponentielle. معناتها في الكومبوزي الثانية 1 moins 1 sur x. Donc, limite de 1 moins 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini. 1 sur plus l'infini, c'est 0. أي عدد على l'infini 0. 1 moins 0, نلقاو 1. معناتها كي تعوض ال 1 بال 1 moins x في ال 1 باش نلقى limite de exponentielle x lorsque x tend vers 1 égale exponentielle 1 égale à e. لهنا خدمت بالفورمول نتاع البارح ولا تعودت البارح نتاع الكومبوزي دو دو فونكسيون. نعاود نذكركم l'exponentielle 1 moins 1 sur x هي عبارة composée entre exponentielle x et 1 moins 1 sur x. Donc, باش نحسب الليميت نتاع فونكسيون كومبوزي نبدا بالفونكسيون الثانيه معناتها 1 moins 1 sur x نلقاها 1 ومن بعد نحسب الليميت في ال 1 نتاع الفونكسيون الاولى exponentielle x. Donc égale exponentielle 1 ou l'exponentielle 1 on la note e. L'exemple اللي بعده l'exemple 3. Limite lorsque x tend vers moins l'infini نتاع exponentielle moins 2x plus 1. كيف fonction composée الاولى exponentielle x الثانيه moins 2x plus 1. نشوف le moins 2x plus 1. وي مريم ولا مريم ظهر لي شكون هز يده؟ شكون يحب يسأل؟ إيمان. به donc نشوف le moins 2x plus 1 lorsque x tend vers moins l'infini. Donc moins 2 fois moins l'infini تولي plus l'infini كي تزيدها 1 باش تقعد plus l'infini والاكسبونونسيال في plus l'infini هي plus l'infini donc égale plus l'infini. سوار عندك سؤال؟ به الليميت اللي من بعد limite de exponentielle moins x plus x lorsque x tend vers moins l'infini. Donc لهنا كي نعوض كالعاده الاكس بالموان لانفيني دونك الموان اكس باش تكون بلس لانفيني elle va tendre vers plus l'infini. الاكسبونونسيال في البلس لانفيني هي بلس لانفيني والاكس الثانيه elle tend vers moins l'infini donc plus l'infini moins l'infini باش نلقاو une forme indéterminée. دونك شكون اللي نجم يقول لي لهنا كيفاش نحي الانديتيرميناسيون؟ هاني باش نعاود نكتبها الليميت. باش نخرج شنو؟ e moins x تولي 1 sur e.
لا هذاك من بعد هذاك من بعد قلتوا لي فين نخرج اون فاكتور شنو نخرج اون فاكتور Monsieur, وي إكس نخرج E moins X تولي 1 sur X. ومن بعد باش تقعد ديما فورم انديتيرميني جرب خدم خارج اكس اون فاكتور نخرج إكس أون فاكتور فيك باش تعطينا بلوس انفيني ماي مو على وي نخرجوا إكس أون فاكتور. نخرجوها أون فاكتور باهي سامحوني باهي كي باش نخرج اكس اون فاكتور كي باش نخرج باهي اصبر لحظة monsieur. لحظة انتم في مخاخكم كي باش نخرجوا اكس اون فاكتور باش نستعمل البروبريتي 3 اكسبونونسيال اكس سور اكس اما البروبريتي 3 Monsieur. على المو لانفيني فوالا البروبريتي 3 هي في البلوس لانفيني ولهنا عندي موان لانفيني نعملوا اكسبونونسيال moins X 1 sur X بعد ما نخرجوا أون فاكتور. نخرجوا 1 sur إكس أون فاكتور باهي اغسل اذا كان باش نخرج اكس اون فاكتور مانيش باش تحل المشكل خاطر عندي لهنا الليميت في الموان لانفيني والفورمول هي ثالثه الليميت في البلوس لانفيني دونك مسيو نجمو نهزو موا إكس نهزوها إكس. كيفاش باش تردها اكس شو نخرجوا اكسبونونسيال moins X أون فاكتور. لا ما نخرجش اكسبونسيال موان اكس ما نلقى حتى شيء جربها في البريونت نضرب في الالين منا والالين منا لا ما فماش لهنا ايكواسيون نجمو نبوزو سامحوني يا جماعه بلي كل واحد يسال وحده كل واحد يسال ويسكر الميكرو باش ما تصيرش فوضى باش نجم نجاوب على الاسئله الكل نتاعكم فما شكون قال لي ندخل الالين منا والالين منا ما فماش منا ومنا ماهيش ايكواسيون هذه دونك ما نجمش ندخل الالين ما عنديش حاجه ايغال حاجه باهي كي باش نخرج اكس خليني باش نجاوبكم على الاسئله نتاعكم كي باش نخرج اكسبونونسيال اكس اون فاكتور حاولوا تخدموها في البريون الفورم انديتيرميني ما تتنحاش كي باش تخرج اكس اون فاكتور كي باش نخرج اكس اون فاكتور ما تتحلش المشكله خاطر اكس تنفير موان لانفيني دونك لهنا باش نخرج موان اكس اون فاكتور تبعوا معايا علاش باش نقول لكم علاش مانيش نخرج اكس اون فاكتور باش نخرج الموان اكس باهي كي باش نخرج الموان اكس باش تقعد لي اكسبونونسيال موان اكس سور موان اكس كي نخرج موان اكس اون فاكتور من البلوس اكس باش تقعد موان 1 علاش خرجت اون فاكتور موان اكس مش اكس خاطر كي نخرج اكس خاطر كي باش نخرج اكس ما نجمش نخدمها الليميت ما نجمش نطبق القاعده الثالثه في البلوس لانفيني وانا عندي موان لانفيني كي نخرج موان اكس اون فاكتور وكي نعمل شونجمون دو فاريابل غران اكس ايكال موان اكس وقت اللي بوتيت اكس تنفير موان لانفيني لو غران اكس باش تولي تنفير بلوس لانفيني دونك باش نجي لهنا للفورمول 3 باش نجم نطبق الفورمول 3 دونك نبوزي غران اكس ايكال موان اكس وقت اللي اكس تنفير موان لانفيني موان لانفيني دونك باش تولي غران اكس تنفير بلوس لانفيني دونك باش نلقى الليميت دو غران اكس لموان اكس هي غران اكس اكسبونونسيال غران اكس سور غران اكس موان 1 وغران اكس ولات في البلوس لانفيني توا بركه نجم نطبق الفورمول 3 دونك لو غران اكس تنفير بلوس لانفيني الفورمول 3 تعطيني اكسبونونسيال غران اكس سور غران اكس في البلوس لانفيني ايكال بلوس لانفيني نقص منها 1 باش نلقى بلوس لانفيني فوا بلوس لانفيني ايكال بلوس لانفيني باهي وهي ديجا تنجموا تقمروها كي تلقاو كي باش تحسب ليميت تاع اكس نتاع اكسبرسيون فيها اكسبونونسيال اللي في الاكس تلقاه نيجاتيف كيما هنا اكسبونونسيال موان اكس ولا اكسبونونسيال موان 2 اكس ولا اكسبونونسيال موان 10 اكس ما تخرجش الاكس برك كون فاكتور تخرج الموان معاه كان جات عندي اكسبونونسيال اكس برك تخرج اكس اون فاكتور اوكي نجموا تقمروها بالطريقه هذيك باهي كملت مع لي ليميت تويك باش نتعدل ليتود تاع فونكسيون اكسبونونسيال اكس معناتها لي زوتي الباجاج كامل عندي نعرف لي بروبريتي نعرف الدومين دو ديفينيسيون عندي فكره على لي ليميت دونك نجم نعمل ايتود دو فونكسيون تاع الاكسبونونسيال اكس دونك نعرفوا تويك اللي الاكسبونونسيال اكس elle est définie continue et dérivable sur tout r دونك الديريفي نتاع اكسبونونسيال اكس تو سامبلومون تقعد اكسبونونسيال اكس ما تتبدلش دونك الديريفي نتاع ال n de x ريناها البارح هي 1 sur x الديريفي نتاع الاكسبونونسيال x تقعد اكسبونونسيال x ما تتبدلش دونك اون فا étudier cette fonction معناتها فونكسيون اكسبونونسيال x ومن بعديك باش تصوروا الكورب نتاعها دونك الليميت تاع اكسبونونسيال x في الموال انفيني باغ ديفينيسيون قلنا هو 0 دونك كي تلقوا الليميت في الانفيني ايكال عدد معناتها عندي اسيمبتوت اوريزونتال
d'équation y égale l'adad هذاك. Donc, la courbe C de la fonction exponentielle x admet au voisinage de moins l'infini, خاطر نخدم x tend vers moins l'infini, une asymptote horizontale d'équation y égale à 0. كتتذكروا البارح ولا وقت البارح في اللوغاريتم لقينا asymptote verticale x égale à 0. الثانية exponentielle x, lorsque x tend vers plus l'infini, par définition égale à plus l'infini. Ou fait l'interprétation graphique, voilà, fait l'interprétation graphique, qui n'a le limite de l'infini égale l'infini, nous allons faire limite de f de x sur x. Donc, je vais limite lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle x sur x. Ou il y a déjà une formule, il y a plus l'infini. Le barrage, fait la fonction logarithme, il y a 0. ln de x sur x 0 معناتها عندنا branche parabolique de direction OI. OI plus l'infini معناتها branche parabolique de direction تتبدل OJ. Donc تلاحظوا بين l'exponentielle والln فما réciproque معناتها فما une droite d'équation y égale à x معناتها نفس الخدمه نفس les formules juste y تولي x و x تولي y هذيك معناتها بيجيكسيون ولا réciproque. شنو بقى؟ عملنا لي ليميت نرجعوا للفونكسيون ديريفي بالطبيعه قبلها ديما نعاودوا نكتبوا الجمله الشهيره هذيا لا فونكسيون x associée exponentielle x définie continue et dérivable sur tout r et pour tout x appartient le grand r dérivée نتاع exponentielle x égale exponentielle x ورينا قبيليك في السيني اللي l'exponentielle x elle est toujours positif donc c'est toujours positif donc la fonction exponentielle x est strictement croissante sur r كيما log il est strictement croissant z. Donc, tableau de variation, donc on met x là, on met le dérivé de l'exponentielle x, on met l'exponentielle x. Donc, في x, في ligne de x, on met le domaine de définition de l'exponentielle اللي هو tout r, معناتها moins l'infini plus l'infini. Le signe de l'exponentielle x, il est positif. Donc, l'exponentielle x est strictement croissante. Donc, limite fait le moins l'infini de l'exponentielle x est 0, limite fait le plus l'infini de l'exponentielle x est plus l'infini. Donc, nous avons une courbe croissante, تمشي من 0 للبلس l'infini, معناتها positif. وهذاك علاش l'exponentielle est positif. خاطر الكورب نتاعها من 0 للبلس l'infini. Donc, c'est positif. Donc, الكورب واضحة لهنا كيفاش باش تكون. نجموا ناخذوا فكرة على الكورب تاع l'exponentielle x. Donc, باش تكون courbe croissante. Au voisinage de moins l'infini, on a une asymptote horizontale y égale à 0. Et au voisinage de plus l'infini, on a des branches paraboliques de direction OJ. Donc voilà, le courbe de l'exponentielle, باش تطلع طلعة واحدة عكس اللوغ اللي تطلع بشوية بشوية. L'exponentielle تطلع directement الفوق. Donc au voisinage de moins l'infini, on a une asymptote y égale à 0. Donc le courbe normalement باش تقرب l'asymptote من غير ما تمسها. عندي le point de coordonnées 0, 1 تعدت منه الكورب au voisinage de plus l'infini عندي une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées OJ. Donc au voisinage de plus l'infini la courbe تاع l'exponentielle x باش تمشي en parallèle مع l'axe des ordonnées OJ. باهي في البارتي الثانيه نتاع السيونس نتاعنا باش نخدموا exercice on va appliquer اللي شفناه في الكور الكل. باهي مرحبا بكم من جديد. دونك قدامنا ان اكزرسيس باش نطبقوا اللي شفناه في الريزومي دو كور باش نخدموا الاكزرسيس هذا. دونك شنو عطانا في الاكزرسيس؟ عطانا اون فونكسيون اف دو اكس ايغال اكس موان اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 وسون دومين دو ديفينيسيون هو توت ار. باهي في الكيستيون الاول on va calculer l'image de 0 ou l'image de ln de 2 par f. من بعديك باش نحاولوا نبدلوا شويه في الفونكسيون باش نعملوا موديفيكاسيون في الفونكسيون باش نكتبوها في مرحله اولى سو لا فورم x moins 1 plus 2 exponentielle x plus 1 ومن بعديك باش نكتبوها سو لا فورم x plus 1 moins 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1. Avec ces deux changements, باش نحسبوا les deux limites aux bornes du domaine de définition, le moins l'infini ou plus l'infini. Quatrièmement, on va démontrer que f est impair. On va dire que باش نعملوا tableau de variation وباش نكملوا avec l'équation de la tangente au point d'abscisse 0. Donc,
Fonction f نتاعنا f de x égale à x moins exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1, elle est bien définie sur R. نجمو même تعملوا vérification, donc تحطوا dénominateur exponentielle x plus 1 différent de 0 وتلقاو الdomaine de définition هو tout R. Ben, on va calculer l'image de 0 et l'image de ln de 2 par f. Donc, il suffit là باش نعوضوا x ب0 ومن بعد نعوضوا x بالln de 2 في الفونكسيون f de x. Donc, f de 0 نعوض x ب0 في f de x باش نلقى 0 moins exponentielle de 0 ou moins 1 sur exponentielle 0 plus 1. Ou exponentielle 0 هي par définition égale à 1. Donc, égale 0 moins 1 moins 1 sur 1 plus 1. Donc, il faut qu'on ait 1 moins 1, il y a 0. 0 sur 2, je te 0. Donc, f de 0 égale à 0. معناتها في الكورب le point de coordonnée 0 0 appartient de courbe de f. كيف باش نحسب l'image نتاع ln de 2 par f. Donc, f de ln de 2 باش نجي للفونكسيون f de x نعوض x بالln de 2. Donc, باش نلقى ln de 2 moins exponentielle ln de 2 moins 1 sur exponentielle ln de 2 plus 1. Exponentielle ln de 2 هي 2 خاطر par formule exponentielle ln de x égale à x. Donc باش نلقى ln de 2 moins donc l'exponentielle ln de 2 نعوضها هي بيدها 2 donc نلقاو 2 moins 1 sur 2 plus 1. 2 moins 1 تعطيني 1 ou 2 plus 1 تعطيني 3. Donc نلقاو finalement ln de 2 moins 1 sur 3. Donc le point de coordonnée ln de 2 on va dire que ln de 2 moins 1 sur 3 appartient de la courbe de f. Question 2. Je vais faire une modification de la fonction f de x. Donc, on va vérifier que pour tout x appartient à R, f de x égale x moins 1 plus 2 sur exponentielle x plus 1. Donc, je vais faire l'égalité. Donc, soit l'année نخرج من f de x اللي هي x moins exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1 ونلقى x moins 1 plus 2 sur exponentielle x plus 1 soit نخرج من البارتي الثانية نخرج من x moins 1 plus 2 sur exponentielle x plus 1 باش نلقى f de x. دونك لهنا مادام فما توحيد مقامات وكل شيء دونك باش نخرج من الاكسبرسيون الثانيه ونخلط الاف دو اكس. دونك باش نخرج من الاكس موان 1 بلس 2 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. خرجت من الاكسبرسيون هذيا خاطر نجم نوحد فيها المقامات ونلقى الاف دو اكس. وكي تخرج زاده من الاولى من الاف دو اكس زاده تنجم تلقى اكس موان 1 بلس 2 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 لكن الخدمه اطول. دونك باش نخرج من الثاني وباش نوحد المقامات دونك المقام الموحد المقام المشترك هو اكسبونونسيال اكس بلس 1 معناتها الاكس موان 1 الاولانيه باش نضربها في الاكسبونونسيال اكس بلس 1 وباش نقسمها على الاكسبونونسيال اكس بلس 1 دونك كيما هكا ونخلي 2 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 ما تتمسش في بلاصتها. باش نجي نعمل ديفلوبمون في البارتي الاولى اكس موان 1 فوا اكسبونونسيال اكس بلس 1 دونك باش نعمل ديفلوبمون دونك اكس فوا اكسبونونسيال اكس من بعد اكس فوا 1 باش نلقى بلس اكس بعد moins 1 fois exponentielle x باش نلقى moins exponentielle x وفينالمون moins 1 fois 1 باش نلقى moins 1 دونك عمل الديفلوبمون الكل sur exponentielle x plus 1 ونخلي 2 sur exponentielle x plus 1 ما نمسهاش. دونك نحط كل شيء توا على مقام واحد. دونك باش نعاود نكتب العمليه نتاعي على المقام exponentielle x plus 1 دونك باش نلقى x exponentielle x plus x moins exponentielle x moins 1 plus 2. شنو نلقى لهنا؟ دونك عندي موان 1 بلس 2 ديجا ايكال موان 1 عندي اكس اكسبونونسيال اكس بلس اكس باش نخرج اكس اون فاكتور دونك باش نعمل هذوما الزوز دونك باش نخرج اكس اون فاكتور باش تقعد لي اكسبونونسيال اكس بلس 1 موان اكسبونونسيال اكس نخليها موان 1 بلس 2 هي بلس 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. دونك لاحظ لهنا توا عندي عباره سوم نتاع دو فونكسيون اكس فوا اكسبونونسيال اكس بلس 1 وحدها وعندي moins exponentielle x plus 1 c'est une deuxième expression. donc باش نقسم السوم هذيا لدو سوم معناتها العدد الكسري هذاك باش نحاول نقسمه. دونك باش تولي x فوا exponentielle x plus 1 sur exponentielle x plus 1 هذه البارتي الاولى موان دونك لهنا ردوا بالنا خرجت موان راه خرجت سيني موان دونك البلس 1 هذيك باش تولي موان 1 خاطر خرجت سيني موان دونك باش تقعد موان entre parenthèses زيدو بلس 2 نعم نزيدو بلس 2 للموان 1 باش تخرج نفسها والموان 1 نخرجوها لبرا. علاش؟ ليه نحكي على البارتين من غادي؟ لا ما نزيد حتى شيء علاش نزيد بلس 2
ما عملت حتى شيء لهنا. عندي موان 1 بلس 2 رديتها بلس 1، هي موان 1 بلس 2 ايكال بلس 1. من بعديك قسمتهم لي دو اكسبرسيون. تويكا كي نعمل سامبليفيكاسيون في الاكسبرسيون الاولى، الاكسبرسيون الاولى فيها اكس فوا اكسبونونسيال اكس بلس 1 سور اكس بلس 1. فما سامبليفيكاسيون الفوق واللوطه بالاكسبونونسيال اكس بلس 1 باش تقعد لي اكس. والبارتي الثانيه نخليها اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1، نلقى ديريكتومون اف دو اكس. اوكي، ما فماش علاش نزيد دو. دونك هذه الاولى. دونك البارتي الاولى الاف دو اكس كتبتها سو لا فورم اكس موان 1 بلس 2 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. نفس العمليه باش نعاودها، نفس الديمارش باش نعاودو باش نبين ليغاليتي الثانيه. معناتها باش نبين اللي اف دو اكس ايكال اكس بلس 1 موان 2 اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. معناتها باش نخرج من البارتي الثانيه وباش نخلط الاف دو اكس. فوالا. دونك عاودت كتبت لهنا الكيستيون. دونك باش نخرج من اكس بلس 1 موان 2 اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس بلس 1، وباش نحاول نلقاها اف دو اكس كالعاده. دونك كالعاده كيما في المره الاولى باش نوحد المقامات، معناتها الاكس بلس 1 باش نضربها في الاكسبونونسيال اكس بلس 1 ونقسمها على الاكسبونونسيال اكس بلس 1 توحيد مقامات. من بعديك باش نعمل ديفلوبمون في البارتي الاولى اكس بلس 1 فوا اكس بلس 1 باش نعملها نشر، باش نعملها ديفلوبمون. دونك اكس فوا اكسبونونسيال اكس هي اكس اكسبونونسيال اكس، من بعد اكس فوا 1 تقعد بلس اكس، بعد 1 فوا اكسبونونسيال اكس باش تقعد اكسبونونسيال اكس، وفي الاخر بلس 1 فوا بلس 1 باش تقعد بلس 1 الكل سور اكسبونونسيال اكس بلس 1، والموان 2 اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 نخليها في بلاصتها. طويك نحط كل شيء على مقام واحد على اكسبونونسيال اكس بلس 1. دونك ايكال اكس اكسبونونسيال اكس بلس اكسبونونسيال اكس بلس 1 موان 2 اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. باهي باش نجي في المرحله الثانيه لهنا. وشنو باش نعملوا؟ شكون ينجم يقول لي شنو باش نعملوا هنا باش نلقاو اف دو اكس؟ اف دو اكس هكا مكتوبه من الفوق، هي اكس موان اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. نخرج اكسبونسيال اكس. كل واحد برك بالله يتكلم. سير نخرجوا اكسبونونسيال اكس اون فاكتور. في شكون نخرج اكسبونونسيال اكس اون فاكتور؟ في الاكس اكسبونونسيال اكس، في الموان 2 اكسبونونسيال اكس، وفي الاكسبونونسيال اكس. دوميناتور. باهي قبل ما نخرج اكس اون فاكتور ما فماش لهنا سامبليفيكاسيون. موان 2 اكسبونسيال اكس بلس اكسبونسيال اكس ايكال موان اكسبونسيال اكس. فوالا اكسبونونسيال اكس اللي هي الثالثه موان 2 اكسبونونسيال اكس تجي موان اكسبونونسيال اكس، ونخرج اكس اون فاكتور في الاولى والثانيه. معناتها في الاكس اكسبونونسيال اكس بلس اكس خرجت اكس اون فاكتور باش تقعد اكسبونونسيال اكس بلس 1. من بعد اكسبونونسيال اكس موان 2 اكسبونونسيال اكس تولي موان اكسبونونسيال اكس، والبلس 1 بقات ما تمستش الكل سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. كيف تويك باش نعاود نقسم ليكسبرسيون تاعي. معناتها باش نخلي اكس فوا اكسبونونسيال اكس بلس 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 وحدها، والبارتي الثانيه موان اكسبونونسيال اكس بلس 1 بالطبيعه باش نحط سيني موان لبرا، دونك بلس 1 باش تولي موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. فوالا قسمتها، خرجت سيني موان على الكل ولات اكسبونونسيال اكس موان 1 خرجت سيني موان لبرا، دونك ما عادش بلس 1 ولات موان 1، وكل وحده سور اكسبونونسيال اكس بلس 1. في البارتي الاولى في الاكسبرسيون الاولى عندي فاكتوريزاسيون كبيره، اكسبونونسيال اكس بلس 1 فوق اللوطه يتنحوا، دونك باش تقعد اكس، باش تقعد فينالمون اكس موان اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 اللي هي اف دو اكس. دونك الاف دو اكس كل مره كتبتها سو اون اوتر فورم، خرجت كل مره من البارتي الثانيه وصلت للبارتي الاولى اف دو اكس. تنجموا تخرجوا من اف دو اكس وتخلطوا كل مره للبارتي 2، اما الخدمه اطول برشا، نجموا ديجا تحاولوا فيها وحدكم هذا. دونك فينالمون اف دو اكس معناتها الفونكسيون برينسيبال نتاعي هي اكس موان اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1، كتبتها سو دو فورم. باهي من هذوما الزوز اون فا كالكولي les limites de f au borne du domaine de définition. Donc في الموان لانفيني وفي البلس لانفيني. معناتها مادام هو طلب مني قبل الكيستيون تاع الكالكول نتاع الليميت اني نبدل الفورم نتاع الاف دو اكس، دونك في الكالكول نتاع الليميت باش نخدم بالاف دو اكس المعدله الموديفيه الثانيه. دونك
باش نبدا بالليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس تنفيغ موان لانفيني. دونك لهنا السؤال المطروح اسكو باش نستعمل اف دو اكس الاولى ولا الثانيه؟ معناتها باش تعمل اكس موان 1 بلس 2 سور اكسبونسيال اكس بلس 1 ولا اكس بلس 1 موان 2 اكسبونسيال اكس سور اكسبونسيال اكس بلس 1. انا باش نستعملوا الاولى هي نورمالمون كاين موان الاولى، لانفيني. أي لولا نورمالمون الاولى خاطر فما الفوق 2 ونعرف 2 على اي عدد تولي على سهله، آه. سوا 2 سور لانفيني سوا 2 سور 1 تولي سهل. دونك باش نستعمل الاولى. زيرو. Donc, باش نلقاو x plus 1 moins 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1 lorsque x tend vers moins l'infini. Donc, إجا نبدلوا x بالموان l'infini ونشوفوا شنو باش نلقاو. Donc, الx الأولى elle tend vers moins l'infini. Plus 1 c'est une constante. الفوق تاو 2 exponentielle x وقت اللي x tend vers moins l'infini, l'exponentielle x elle va tendre vers 0. C'est une formule. تحتها تاو في الدينوميناتور وقت اللي x tend vers plus moins l'infini l'exponentielle x كيف elle tend vers 0 وكي تزيدها 1 باش تلقى 1. 0 sur 1 égale à 0. كي تزيدها 1 الاولى باش تقعد 1 1 moins l'infini باش نلقاو moins l'infini. Donc finalement كاين moins l'infini. Par contre, إذا كان ما عملناش موديفيكاسيون للفونكسيون برينسيبال اف باش نلقاو مشكله كبيره كي باش نحسبوا ليميت في الموان انفيني. بون هي ماهيش مشكله، نجموا نحلوه المشكله هذايا، نخرجوا اكسبونونسيال اكس اون فاكتور بعديك نجربوا ونبدلوا وكل شيء، لكن افيك سيت دوزيام فونكسيون الكالكول ديريكت ما فما حتى فورم انديتيرميني. الثانيه تو ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس تنفيغ بلس لانفيني. دونك هو لوجيكمون مادام استعملنا الفونكسيون الاولى في الموان لانفيني دونك باش نستعملوا الثانيه تو الثانية ولا بالعكس. انا قبيليك حكيت على بلوس لانفيني دونك اور عملنا الليميت في الموان لانفيني استعملت الثانيه تو باش نستعمل الاولى. دونك فوالا باهي كي نستعمل توا الاكس موان 1 موان 2 سور اكسبونونسيال اكس موان 1 في البلوس لانفيني. دونك الاكس الاولى elle tend vers plus l'infini. اكسبونونسيال اكس في البلوس لانفيني باش تقعد بلوس لانفيني. دونك 2 سور لانفيني باش تولي 0. دونك باش نلقى بلوس لانفيني موان 1 موان 0 ايغال بلوس لانفيني. Donc, f de x, elle tend vers moins l'infini lorsque x tend vers moins l'infini, et elle tend vers plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini. وهذا باش نحطوهم في الاخر في التابلو دو فارياسيون. مسيو كنا نجموا نستعملوا زاده في الاولانيه موان لانفيني. اي ديجا قاعد نجرب فيها تو تجي صحيح تجي بالزوز اصلا حتى الاخرى حتى الثانيه تنجم تمشي زاده في الموان لانفيني. في نورمال سي بعد الان بليز. باهي اغزر اسمعني، في الموان لانفيني نجم نستعمل الاولى ولا الثانيه، ديجا جربتها تجي. في البلوس لانفيني نستعمل الاولى برك، الثانيه باش نلقى فيها مشكله. ما نجم نستعمل الثانيه الا ما نخرج اكسبونونسيال اكس اون فاكتور مره اخرى. اي بالضبط هذاك يعطيك الصحه. دونك باش تولي خدمه مش نورمال بعد الان فما بليز. نعم مش نورمال بعد الان فما بليس. فانا ليني اي في الثانيه فما بلوس، في الثانيه ناقص بلوس. صحيح فما بليس بعد الان نورمالمون. ما يقلقش هو ما يقلقش ما فما بلوس. دونك هذه بلوس 1 هذه بلوس خاطر 0 دونك ماش باش تاثر. اش بها خرجت؟ غادي تشوف فيه الكرون ولا لا هكا لا اي طوي اي طوي. دونك ما تاثرش البلوس والموان فهمتني. هنا معناتها تولي بلوس 0 دونك في الكالكول ما يصير حتى شيء. باهي بغيف دونك كملت مع لي ليميت. تويكا باش نسالكم بالله واحد برك يجاوب علاش توا طلب مني الكيستيون نتاع الباريتي. علاش طلب مني باش نبين اللي اف امبير حسب رايكم؟ باش نستحقوها في الرسم ولا في التابلو لا باش نشوفوها هي اسكو سيمتريك ولا. يعطيك الصحه. ترى ذكروني وقتاش فونكسيون تكون امبير. مسيو لازمنا نحسبوا اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس. باهي وكي تبدا الفونك تونا ديجا تاني باش نرجع لها هذه. كي نلقاو فونكسيون امبير اش معناتها؟ لانتربريتاسيون سيمتريك بارابور à l'origine او. يعطيك الصحه. معناتها الكورب نتاع الاف اي سيمتريك بارابور à l'origine او. فاش نستحقوا هذايا؟
Tableau de variation. ريبريزونطاسيون مسيو Espace مش de مش courbe. 100%. نستحقوا في التابلو دو فارياسيون لكن مش 100%. Représentation, monsieur. راهو كيما البير كيما الامبير نفس معناتها نفس الشيء معناتها. ليميت نسحقوا لا. في حاجة. مسيو في نحسبوا على باهي تو نرجعوا هذا الكل بعد ما نبينوا الفونكسيون تاعي امبير. نطلعوها ديريكت. بعد ما نبين الفونكسيون امبير تو نرجع للكيستيون هذايا نقولوا علاش شنو هي الانتربريتاسيون نتاع الباريتي بصفه عامه نتاع اون فونكسيون معناتها بير ولا امبير. باش نرجع للكيستيون اللي سالته قبيليك وقتاش اون فونكسيون تكون امبير. قلتوا لي اون فونكسيون باش تكون امبير وقت اللي اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس. والدومين دو ديفينيسيون كي تبين هذه بركه تاخذ شطر النوت. باش تاخذ شطر النوت الاخر لازمك دو فيريفي. X appartient à X appartient au moins. X appartient au domaine. Voilà. Sinon تاخذ شطر النوت. Donc f est impair si هذه بصفه عامه une formule. Si pour tout x appartient le domaine de définition لازم نبينوا حاجتين. الاولى vérification برك الاولى لازم on vérifie que pour tout x appartient le df le moins x يقعد في نفس الدومين ما يمشيش لبلاصه اخرى. ومن بعديك نحسب f de moins x لازم نلقاه égal moins f de x. علاش on vérifie que moins x appartient au domaine de définition خاطرني باش نحسب f de moins x ما نجمش نحسب l'image d'un point où le point يكون n'appartient pas le domaine. Donc نبدا بالفيريفيكاسيون. دونك لهنا الاكس لهنا appartient لتوتير الدومين نتاعي لهنا هو توتير f défini sur توتير. دونك وقت اللي x appartient لتوتير الموان x باش تقعد في التوتير ماهيش تمشي لبلاصه اخرى. دونك سي اون فيريفيكاسيون جوست تكتبها. البارتي الثانيه باش نحسب الاف دو موان اكس. دونك باش نجي للاف دو اكس نعوض الاكس بالموان اكس. دونك باش نلقى موان اكس moins exponentielle de moins x moins 1 sur exponentielle moins x plus 1. Donc هذايا باش نحاول نبينها في الاخر égal à moins f de x. Donc moins f de x والf de x ما عندناش moins x عندي exponentielle x ما عنديش exponentielle moins x. Donc شنو نجمو نعملوا هنا؟ Mais monsieur que le formule exponentielle نقلبوها. 1 sur exponentielle x. نستعمل l'inverse. Donc l'exponentielle moins x égale à 1 sur exponentielle x. Donc باش تولي moins x moins donc كل ما عندي exponentielle moins x باش نبدلها بال 1 sur exponentielle x كما قاعدين تشوف. من بعديك شنو نجمو نعملوا؟ نعملوا توحيد المقامات ومن بعد نضربوا في بعضها. فوالا باش نوحد المقامات. دونك الموان اكس باش بعد نخليها. نضربوا في بعض. دونك الفوق باش تولي عندي 1 موان اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس واللوطا 1 بلس اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس. دونك عدد كسري على عدد كسري. دونك نعمل فوقاني فوا الانفيرس تاع اللوطاني وديجا ديريكتومون لهنا تنجموا تعملوا سامبليفيكاسيون بالاكسبونونسيال اكس. دونك نستعمل الميثود كلاسيك. دونك نخلي الموان اكس نضرب ال 1 موان اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس فوا الانفيرس نتاع الدينوميناتور معناتها فوا اكسبونونسيال اكس سور 1 بلس اكسبونونسيال اكس. دونك في عمليه ضرب نجم نعمل سامبليفيكاسيون الفوق واللوطا بالاكسبونونسيال اكس. دونك نحي الاكسبونونسيال اكس الفوق واللوطا باش تقعد لي موان اكس موان 1 موان اكسبونونسيال اكس سور 1 بلس اكسبونونسيال اكس. دونك نخرج من بعديك نسيني موان في الكوسيون برك نخرجوا خاطر في الكوسيون في الفونكسيون اف دو اكس عندي في الكوسيون الفوقاني في النيميراتور عندي اكسبونونسيال اكس موان 1. كي حسبت اف دو موان اكس لقيت لوبوزي نتاعها لقيت 1 موان اكسبونونسيال اكس. دونك نخرج سيني موان اونيكمون في ال 1 موان اكسبونونسيال اكس معناتها العلامه اللي في الوسط هذيك الموان الكبيره باش تولي بلس. اوكي دونك خرجت سيني موان في النيميراتور نبدل لي سيني دونك تولي اكسبونونسيال اكس موان 1. من بعديك عندي موان وموان باش تولي بلس. دونك نلقاو موان اكس بلس اكسبونونسيال اكس موان 1 سور 1 بلس اكسبونونسيال اكس. نخرج فينالمون سيني موان توا على العمليه الكل توا باش نخرج سيني موان. نخرج سيني موان الاكس باش تقعد اكس والبلس باش تولي موان اكسبونونسيال اكس موان 1 سور 1 بلس اكسبونونسيال اكس وهذيك الكلها هي اف دو اكس. دونك نلقاو موان f de x. Donc, j'ai vérifié que si x appartient à R, moins x appartient à R. J'ai calculé f de moins x, لقيتها moins f de x. Donc, f est impair. نرجع تو للسؤال. شنو هي الانتربريتاسيون غرافيك نتاع الفونكسيون امبير؟
قلتوا لي اللي الكورب دو اف est symétrique par rapport à l'origine O. معناتها الكورب دو اف كي باش تصوروها باش تلقى فما سيمتري par rapport للأو، سيمتري سنترال. وكي تعود الفونكسيون بير الكورب باش تولي سيمتريك par rapport للاكس ديزوردوني، ديزوردوني مش دي ابسيس، لاكس ديزوردوني او جي. اي او جي. اوكي باهي. اما السؤال نتاعي لهنا، علاش نخدم في الباريتي؟ من شيره الكورب سيمتريك ومن شيره اخرى شنو؟ نجمو نحسبوا مثلا بلونش نحسبوا في جهه واحده ولا نصحف مثال شنو الزول. باهي بدل السينيا هذايا وقت بدل جرافيكمون. السينيا لا هذايا جرافيكمون. احنا كي نعملوا سي دو اف نجموا نطلعوا سي دو اف موان 1. حاجه اخرى هذيك موش غلط، لكن حكايه اخرى هذيك كي تدخل فيها فونكسيون ريسيبروك كل شيء موش غلط. مسيو الريبريزونطاسيون غرافيك في عود نعملوها توت اير تولي انترفال واحد. برافو. دونك هذا يسبب دونك كي تعود الفونكسيون بير ولا امبير في عود نخدم على تو لو دومين دو ديفينيسيون. il suffit باش نخدم على البارتي بوزيتيف والا النيجاتيف نتاع الدومين. مثلا لهنا الدومين دو ديفينيسيون دو اف هو توت اير وبينت الفونكسيون تاعي امبير والا حتى كان جت بير. Donc, في عوض نخدم الفونكسيون تاعي sur tout air, il suffit de l'étudier sur 0 plus l'infini ou sur moins l'infini 0 كما أنا نحب. OK? Donc, par la suite, il suffit d'étudier f sur la partie positive, sur le restreint positif du domaine de définition 0 plus l'infini, والكورب نتاعها بقية الكورب نتاعها sur moins l'infini 0 باش نصوروا par symétrie par rapport à l'origine O. معناتها جوست تكفي لهنا باش تخدموا الفونكسيون تاعكم على البارتي 0 بلس انفيني، من بعديك بقيه الكورب تكملوا تصوروها سيمتريك بارابور ا لوريجين او. دونك هذا هي لانتيغي نتاع الباريتي دون فونكسيون. به على هذاك من بعد في الكيستيون 5 قال لي ايتودي لي فاريسيون دو اف اونيكمون سور 0 بلس انفيني مش سور توتير، خاطر ديجا بينت الفونكسيون تاعي امبير. به لي زيتاب اللي باش نطبقهم تويكا باش نعمل ايتود دو فارياسيون ولا ايتود دو فونكسيون. دونك لي ليميت حسبتهم ديجا وعملت لهم، ما عملنا لهمش انتربريتاسيون خاطر ديجا ما طلبش مني الكور. دونك المفيد حسبت لي ليميت في الموان لانفيني وفي البلوس لانفيني. بقى لهنا لازمني نحسب الفونكسيون ديريفي، وقبل ما نحسب الاف بريم دو اكس لازمني نقول اللي اف ديفيني كونتينيو اي ديريفابل سور ار والا لهنا سور 0 بلس لانفيني. دونك هذه هي الفونكسيون اف دو اكس نتاعي. حسبت الليميت دو اف في الموال انفيني لقيتها موال انفيني قبيليكا، حسبت الليميت في البلوس انفيني لقيتها في البلوس انفيني باش نحطهم من بعض في التابلو دو فارياسيون، ونجي تويكا نقول اللي اف ديفيني كونتينيو اي ديريفابل سور ار والا تحطو سور 0 بلس انفيني ما يفرقش، سور ار والا اون بارتيكولير سور 0 بلس لانفيني. اي اون دونك باش نحسب تويكا الاف بريم دو اكس. دونك الديريفي نتاع الاكس الاولى هي 1 والاخرى اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 اف سور جي بريم اف فوا جي مضروبه سو لا فورم اف سور جي. دونك الديريفي نتاع الاكس هي وحدها 1 وباش نعمل الديريفي نتاع اكسبونونسيال اكس موان 1 سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 اللي هي سو لا فورم دو اف سور جي، والديريفي نتاع الاف سور جي هي اف بريم فوا جي موان تقلب جي بريم فوا اف سور الدينوميناتور puissance 2. Donc j'applique cette formule de dérivée. Donc نلقاوها égale à 1 moins. Donc نحلك القوس هذاك. Donc dérivée نتاع النوميراتور exponentiel x moins 1 fois dénominateur سيني موان بعد dérivée نتاع الدينوميناتور fois النوميراتور والكل نقسمو sur الدينوميناتور puissance 2. به dérivée نتاع exponentiel x قلنا هي exponentiel x تقعد نفسها. والديريفي نتاع constant هي 0. Donc, dérivée de exponentielle x moins 1, هي exponentielle x moins 0. exponentielle x moins 0 و exponentielle x plus 1. كيف في البارتي 2 dérivée de exponentielle x plus 1 تقعد exponentielle x نخليها نضربها في l'exponentielle x moins 1 ونقسم الكل على الدينوميناتور puissance 2. به قبل ما نوحد المقامات ولا نشوف شنو باش نعمل من بعد نجي للبارتي 2 هذيك ال 1 موان باش نخليها باش نعمل ديفلوبمون في الدوزيام بارتي. Donc, exponentielle x fois exponentielle x, شنو تجي؟ exponentielle de x. Voilà, هي déjà propriété exponentielle a fois exponentielle b
égale à exponentielle a plus b. Exponentielle x fois exponentielle x هي exponentielle x plus x exponentielle 2x. Donc هذا هي développement exponentielle x fois exponentielle x تجي exponentielle 2x plus exponentielle x fois 1 تجي exponentielle x. بعد عندي سيني moins exponentielle x fois exponentielle x moins exponentielle 2x ou moins exponentielle x fois moins 1 moins في الموان تولي plus exponentielle x الكل sur exponentielle x 1 sur 2. ونحن نخدموا في الديريفي حاشتنا بالسيني بالله ديزاكتيفي الميكرو. ونحن نخدموا في الديريفي في الفونكسيون ديريفي نحب في الاخر نلقى السيني نتاع الديريفي نشوف اسكو الديريفي بوزيتيف اسكو الديريفي نيجاتيف. دونك لهنا عندي exponentielle 2x moins exponentielle 2x simplification يجيو زيرو. دونك هذه اللي وصلنا السطر اللي وصلنا له ديجا قبيليكا. دونك عندي exponentielle 2x moins exponentielle 2x 0. دونك باش تقعد exponentielle x plus exponentielle x اللي هي 2 exponentielle x. دونك باش نلقى 1 moins 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1 le tout au carré. فما شكون ينجم يقول لي السيني يمد لي السيني نتاع سو ديريفي؟ بوزيتيف واحد المقامات بوزيتيف نوحد المقامات يجي نوحدوا المقامات راه. دونك الان باش نردوا exponentielle x plus 1 au carré sur exponentielle x plus 1 au carré ونخلي الاخرى moins 2 exponentielle x sur dénominateur au carré. به exponentielle x plus 1 au carré باش نابليكي عليه formule remarquable a plus b au carré égale à a au carré plus 2ab plus b au carré. Donc باش نلقى exponentielle x au carré اللي هي exponentielle 2x plus 2ab معناتها 2 exponentielle x fois 1 2 exponentielle x وال 1 au carré قعد 1 ونخلي المقام ونخلي الموان 2 exponentielle x ما نمسهمش نحط كل شيء على مقام واحد. Donc exponentielle 2x plus 2 exponentielle x plus 1 moins 2 exponentielle x le tout sur exponentielle x plus 1 au carré. Voilà, باش نلقى simplification par 2 exponentielle x. Donc 2 exponentielle x moins 2 exponentielle x 0 باش تقعد لي exponentielle 2x plus 1 sur exponentielle x plus 1 le tout au carré. بوزيتيف. Voilà, donc elle est positive. positive خاطر exponentielle 2x est positive. l'exponentielle نتاع اي عدد بوزيتيف اوكي. حتى مثلا كان تلقى exponentielle نتاع moins 2x ديما بوزيتيف. دونك مسيو نعم مسيو احنا من اول الكتيبه معناها 1 موان 2 فوا اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس بلس 1 لو تو كاري. احنا نعرفوا اللي احنا قاعدين نخدموا في الدومين 0 بلس لانفيني معناها 2 اكسبونونسيال اكس هذيك تكون بوزيتيف مقسومه على عدد او كاري دونك بوزيتيف. اي والان موا شو عملنا فيه والموا والموا معناها يولي نيجاتيف ولا ما تنجمش كيما قبيليك لازم تكون الان اكبر من الفونكسيون هذيك. نجم تكون فوالا الان اكبر من الفونكسيون هذيك. واضح ميرسي مسيو. السوم مش ديما مش معناتها هذه بوزيتيف معناتها السوم باش تكون بوزيتيف في البرودوي وقتها تنجم تقول هكاك. دونك لقينا هنا f' de x positif donc f باش تكون strictement croissante sur 0 fermé plus l'infini. Donc نعملوا التابلو دو فارياسيون. دونك نحط x الفوق f' de x و f de x باش نخدموها uniquement sur 0 plus l'infini. ولهنا في الزيرو ما فماش دوبل الباخ خاطر الدومين هو 0 fermé plus l'infini donc ما نحطش دوبل الباخ. Donc f' de x est positif donc f est croissante ولا strictement croissante باش تكون طالعه الفوق. الليميت ما فماش ليميت لهنا خاطر نحيناها الموال انفيني دونك ولينا نخدموا سور 0 بلس انفيني. دونك اف دو 0 تتذكروا في اول اكزرسيس حسبناها لقيناها 0 خدمناها في اول اكزرسيس اف دو 0 سينو تحاول تحسبها. والليميت دو اف دو اكس في البلس لانفيني ايكال بلس لانفيني. دونك اف دو اكس باش تمشي من الزيرو باش تطلع للبلس لانفيني سي اون فونكسيون بوزيتيف سور 0 بلس لانفيني خاطرها من الزيرو للبلس لانفيني. f de x طالعه من 0 plus l'infini. به نتعداو الكيستيون 6. écrire une équation de la tangente au point d'abscisse x égale à 0. f' de 0 fois x moins 0 plus f de 0. Voilà, plus f de 0. Donc هذه l'équation تاع tangente, c'est une formule. Donc, نسموها t l'équation تاع tangente y égale f' de 0 fois x moins 0 plus f de 0. دي 0 Donc f de 0 بيناها من الاول هي 0
تويكا مازالت اف بريم دو زيرو. دونك Après, f prime de x لقيناها قبيليك 2 exponentielle x plus 1 sur exponentielle x plus 1 au carré. نعوض x ب 0 donc f prime de 0 exponentielle 0 هي 1 donc directement ان دومي plus 1 1 l'autre كيف كيف exponentielle 0 هي 1 plus 1 تقعد 2 2 au carré 4 donc باش نلقوا 2 sur 4 simplification par 2 باش نلقى 1 demi 1 sur 2. voilà donc نعوض f prime de 0 par 1 demi. Donc, باش تبقى لي 1 demi fois x moins 0 معناتها 1 demi x plus f de 0 والf de 0 من هنا ما بدلتهاش اللي هي 0 دونك باش نلقاو فينالمون y égale 1 demi x. شكون عنده سؤال؟ على أي حاجة شفناها في الفونكسيون اكسبونونسيال ولا حتى في الفونكسيون لوغاريتم اللي عاود حضر اللوغاريتم نتاع البارحة. Yeah, c'est bon, monsieur. سي بون؟ مسيو معناها تو نجم نخدموا عليهم باكيت ولا اكزرسيت ديجا الاكزرسيس هذايا جبته من الباك. واضح. معناتها هذايا التيب تاع الباك راه فهمتني. المره الجايه في الاكسبونونسيال واللوغاريتم باش نخدموا باناشي مع فونكسيون مخلطه فيها الاكسبونونسيال وفيها اللوغاريتم في نفس الوقت ومعها الانتجرال. اي مثال خاطر فما باك معناها جيت نعمل شوف الباكات نلقى باك فيها فونكسيون في معناها لوغ واكسبونونسيال اي مع بعض. تلقاهم مع بعضهم اللوغ والاكسبونونسيال. على ذاك قبل ما تخدم اللوغ ولا قبل ما تخدم الاكسبونونسيال لازم الكور يبدا ديجا في مخك باش اي فورمول تستحقها ديجا تلقاها حاضره في مخك ما تبقاش معناتها تلوج عليها وما تعرفش كيفاش تخدم وتبدا تبربش وتلوج وكل شيء. نحكي على لي فورمول نتاع لي بروبريتي نتاع اللوغ والاكسبونونسيال ولي فورمول نتاع الليميت اللي باش تحسب بهم الليميت. ما تجيش لاخر نهار هذوما تقعد تحضرهم من توا. انا ننصحكم حاجه ديجا هذه الميثود اللي كنت انا ديجا نخدم بها قبل في الباك وحتى في الفاك وكل شيء وديما ننصح بها الناس الكل والتلامذه وليزيتيديون تاعي وكل شيء. الميثود احسن ميثود تخدم بها انك تخرج لي فورمول دو كور وحدهم في ورقه. اوكي يبداو عندك لي فورمول وعاود اخدم لي زابليكاسيون اللي خدمناهم بين وقت البارح والبارح واليوم عاود اخدم لي زابليكاسيون كلهم يبداو لي فورمول قدامك في ورقه وما تغزرش للكوريكسيون. حبسه الفيديو معناتها من غير ما تغزر للكوريكسيون اخدم ليكزامبل وبعد شوف اسكو خدمته بصحيح ولا لا. لو فات انك تخدم معناتها لي زيكزامبل وحدك ديجا لي فورمول دو كور باش تشدهم في مخك باش تكابتيهم ديريكتومون في مخك ما تستحقش انك تحفظهم كل مره. لابليكاسيون تخليك تشد معناتها الفورمول مده طويله برشا فوق ما تتخيل انت وتخليك تبعد هكاك على الحفاظه داكوردو. دونك المره الجايه ان شاء الله باش نخدموا فونكسيون مخلطه فيها اللوغ والاكسبونونسيال فيها شويه انتجرال فيها شويه سويت جو هذاك داكوردو. امسي سؤال اخر ولا سي بون؟ امسي تو في الريفيزيون نبداو بالكور ولا بالاكزرسيسات؟ كور. انت تو فاش قاعد تعمل في ريفيزيون. انت تو تعمل في ريفيزيون. هذه الميثود نتاع الريفيزيون. تشد الكور نتاعك قلت لك تشد الكور نتاعك تحطه في ورقه تخدم دي زابليكاسيون سهلين كيما عملت لكم اليوم للي حضر معناتها من اول السيونس لتو. الكور جيس نخرجوا منه دوك من الحاجات اللي حشنا بها تخرج منه لي فورمول هكا هاو الكور تخرج منه لي فورمول ما تشوف حتى ديمونستراسيون ما تكسرش راسك تشوف لي فورمول من بعد تخدم دي زابليكاسيون سهلين كيما اللي خدمناهم في اول الحصه اليوم دي زابليكاسيون سهلين ومن بعديك تتعدل لي زيكزارسيس تلقى روحك هكاك 5 امورك مريقله. ننصحكم ودبروا ريوسكم ننصحكم عاودوا شوفوا الفيديو كي باش نهبطه لكم عاودوا شوفوا الفيديو نتاع الفونكسيون لوغ البارح ولا وقت البارح فما شكون حضر البارح وقت البارح ديجا هبطها الفيديو نتاع البارح في الجروب وتنهبط لكم الفيديو نتاع اليوم في الجروب. عاودوا شوفوهم خرجوا لي فورمول عاودوا اخدموا لي زابليكاسيون وحدكم عاودوا اخدموا ليكزرسيس هذايا من غير ما تشوفوا الكوريكسيون ومن بعديك كل ما تخدم اكزرسيس حتى نتاع باك